مرحبا، اهلا وسهلا حبيباتي احبائي، نتمنى كامل راكم بخير ولاباس عليكم. نتوما تفرجوا في هذا الفيديو، هذا الفيديو مفاجئ عليا وعليكم. كنت قاعدة حتى رحت درت خماري، قلت علاش ما نديرلهمش فيديو اليوم، بما انه راني قاعدة وحدي اليوم، وحدي ما كان حتى واحد اللي يونسني، اللهم نتونس بخياتي تاع اليوتيوب. جيت لهنا شيرات بعد اللي صباح نط ورحت الجو، راه عندنا ربيعي يهبل، يعني تاع هذاك اللي عندنا احنا في الجزائر اللي ننشروا فيه القش، الحوايج، ننشروا الحصاير، ننشروا التابيات، ننشروا كوفرتات، تخيلوا ونقعدوا في الحوش parce que نكونوا متوحشين هذيك الشمس. رانا هكا اليوم، واو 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 هذاك الجو. لكن احنا ما عندنا ويش ننشروا، تنشري هنا يشكو بك، ما عندك وين تنشري في التيقه ولا تنشري برا ولا، مع الاسف. المهم جيت لهنا قعدت، راني قاعدة في البالكون. هذه الحاجة اللي خلاتني شوية نتفكر، كنت نهضر مع الوردات مساكين، شوفوا كي راهم بداو يطيحوا. ايما accident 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 accident، باينة بلي accident. راكم في راح نطلعوا عليهم، باينة بلي نضرب الحوجين مزيان l'auto ماهيش هنا. شوفوا هادو زوج نضربوا، باينة ضربه ضربه واعرة. مسكين صاي هذاك المخلوق ليكم ليكم مسكين، ما صاب كاع شي يهدر شي يقول، ومرا ضربته مسكينه. جارتي هذه قاعدة في ال bloc اللي مسكين فيه هنا، فشلت المخلوقه. قدر الله ما شاء فعل، الله غالب. روحوا ديروا لنا l'assurance نتوما عشيتو فريتوها غير زداج راح له. بعدك راحوا عندكم حبس في الطريق، هذه اللي نكرهها في النت، حبس في نص الطريق، غير واحد جيب منه وحط l'auto ك منه وليدي، انا نعطيهم في العقل. هرست له غير كيسموهم، هرست له غير ضويت لي الرول، بصح فشل السيد مسكين خلاص. معليش قدر الله ما شاء فعل، في الحديد ولا فيك انت يا ولدي، الله غالب. المهم نرجعوا لموضوعنا الشيرات. قلت لكم جيت لهنا راني دايرة شوية تشينه، كنت ناكل في شوية banane نصبر في روحي بهم. زوجي موش هنا راح لاسطنبول، ايا وانا اليوم ما خدمتش، والصباح قلت لكم نط حليت كامل التيوق، هويت هذيك الدار، ودوكا راني رايحة نخرج، لانه كي كنت رايحة ال market وراجعه لقيت واحد اللي كانت شحال عجبتني في واحد ال veste. كما تعرفوا حنا هذا الشارع اللي تحتي كاع des vitrines و des coiffeuses وكامل. اي هذه واحد الفيترينه لقيت عندها واحد الاخر صتها مبلعه اللي كانت شحال شافه جاية طويلة، يعني ال style تاعي. قلت نرجع نروح لها، بصح قلت ما نخرج parce que نعرف خرجتي ما نخرج حتى ندير العشاء. شندير راني من الصباح، وهذا النهار ما جاتني شتي كي تجي على حسب النهار. احنا الجزائريين مفورماطين روسنا على بالكم، والله انا نهار اللي يكون البرد خلاص directement راسي يروح عدس لوبيا بيضاء ولا malgré العشاء، parce que حنا نتعشاو شوية بكري، ما نتعشاوش retard، يعني نتعشاو على الساعة 5:30 6 كي نخرجوا من الخدمة. المهم كي جيت اليوم قعدت نشوف يا ربي واش ندير، يا ربي شي كي تبحر لك يعني des fois. قلت هذا النهار يسلكها غير الكباب. عندي شوية دجاج درته المرة اللي فاتت هكا مارينيته في هذاك la sauce تاع الحمل تاع الفيديو هذاك، انا ن profiter درته هكا فوته في هذيك الكسرونه اللي قاعد فيها la sauce. قلت ندير شوية حمص بطاطا مقلية ونحطها فوقها كيما هكا، وندير فوقهم المعدنوس، ما بينش ندير فوقهم البيض على حسب ال goût، ولا ما نديرش فوقهم البيض، ثم هذاك القرار يتقرر في الاخر كي تعقد المرقه. قلت نديرهم ومن بعد نخرج. هي جيت دوك ناكل شوية تشينه، قاعد نصلي العصر وندير كبابي، parce que بالخف حمص طايب غير الدجاج، وكم عارفين حنا la cocotte هنا تراكا ما يطيبوش بلا كوكوط، حاجة غريبة غريبة عجيبة. حنا كلشي نطيبو في الكوكوطه، هما لا ما يطيبوش بها بزاف. انا وحده تخدم معايا قالت لي ما عنديش في داري اصلا، قلت لها اللحم كيفاش طيبيه والاخر، قالت لك نطيبو غير في الطاجين. كل واحد وكيفاه، سبحان الله. حنا كون ما تكونش la cocotte كاع ما نطيبوش. هيا ومن بعد جيت لهنا قلت لكم قعدت نهضر مع ذو الوردات مساكين، راهي ذبلانه، راهم ذبلانين، بداو يذبلوا، ما على باليش علاه. اللي يفهمونا في الورد قولوا لنا علاه. شوفوا مساكين، شوفوا ما راني ساقيتهم وكامل، ها ويدوا الشمس وكاع. شوفوا شحال شابين، ما شاء الله ما شاء الله، يهبلوا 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 يسخوا. هذه هي حنوناتي. الان بقاو معايا ونرجع معاكم، ندير معاكم la recette تاع الكباب غير هكا à peu près. كاين بنات اللي راهم ما يعرفوش، راهم يتبعونا صغارات، نوروها لهم يولوا يديروها كي يكون هكا الجو الربيعي. هيا ومن بعدها نخرجوا ونشوفوا هذيك اللي كانت معايا، نقول لكم عليها راهي غير جارتي. عجبتكم قولوا لي شريها، ما عجبتكمش قولوا لي ما تشريهاش. بصح انا لا قستها وعجبتني بزاف، تخافي نشريها اليوم قبل لا ندير الراي تاعكم. انا défaut فيا ديال ال système، ما عليناش. المهم روحوا معايا ونوريها لكم، ابقاو معنا حبوباتي. هنا بعد اللي حطيت الدجاج تاعنا كيما راكم تشوفوا هنا في هاد la cocotte، نخليه كيما قلت لكم انا هذيك les épices غير اللي قعدوا في ديك الكاسرونه مسحتو عليهم، درته في ال congélateur هكا باش يقعد ريحته شابه وبنينه. راني درته هنايا باش parce que راه مغسول كامل هكا باش يطلق شوية، وفي نفس الوقت نروح نقطع له شوية بصل وسنة ثوم ونجيبهم نحطهم فوقه ونغطيه. انا الان نخليه، راكم تسمعوا في هذا الحس تاعو، ونلهاو الان نروح نقطع شوية بصله وسنة ثوم ونرجع. حبيباتي شوفوا درت ندير غير شوية زيت بعد اللي قللنا هذاك الدجاج، ندير غير شوية زيت زيتون، انا ما نكثرش، ها غير شوية. انا نطيب بالزيت زيتون كما قلت لكم دائما، زيت زيتون هنا تاع تركيا ماشي كيما تاع الجزائر، ما يديرش الريحة فيه، ما فيهش بزاف الريحة، لهذا طيبي به عادي. نتفادى maximum انا الزيت تاع الماكلة، déjà راني رايحة نقلي في البطاطا سما تفاديتو بزاف هذاك الزيت تاع الماكلة. درت لهنا والحس تاع الماء يسخن في الماء، درت انا شوية زيت زيتون وندير البصله تاعي، ندير البصله والثوم، شوية ثوم كما شفتوا قطعتهم، نديرهم نخليهم يتقلاو مع هذا الدجاج حتى اللي تذبل لنا البصله. ثاني انا ما راحش ندير الحمص، هي ديري الحمص لانه انا الحمص تاعي طايب بزاف، ما نديروش دروك طايب بزاف، ما غاديش نديره دروك، سما نخلي الدجاج شوية يشيح في المقله في الكوكوطه، من بعدها نقيس ما حش كثر اصلا الماء غير باش الدجاج يطيب لي. نتيا ديري الحمص تاعك من دروك تقليه افضل لك، كي يتقلى الحمص ثاني يجي بنين. انا حمصي طايب لانه شمخته وطيبته المرة اللي فاتت، وكما تعرفوا دائما نقول لكم بقوليات تاع تركيا ماشي كيما تاعنا حنا. نتيا ديري حمصك من دروك يطيب، ديريه مع البصله هكا يتقلى كيما نقلو الجلبانه ونقلو باش يجي بنين والبصله حارة. هذا ما كان خيتي انا لحد الان. هذا واش ندير، ما ندير لا les épices لا والو. بقاو معنا دوك نوريكم كي ندير الماعد باش نبدا ندير في صوالح واحد اخرين. حبيباتي الان ندير شوية ملح بعد اللي تقلت لنا هذيك البصله مليح، عاد باش نديروا الملح باش يطيب هذاك اللحم بالملح. تقولوا لي نور تكثري الملح، لا والله غير يجيني سوا. عاد باش ندير شوية ماء حامي، سما راني ندير في la sauce تاع اللحم تكلي دروك تاع الدجاج. هذا اللحم يجي بنين لانه راهو معقر. ها ما راحش ندير انايا الاخر لانه شوفوا ما راحش ندير les épices، راكم تشوفوا في la couleur تاع المرقه تاعي. راح ندير غير الكمون لانه الكمون ما فيهاش، ندير غير شوية كمون. نتيا ديري فلفل اسود، ديري كمون. ندير وحده راني اختي، انا راني ما نصنعش ما نتفاداهش الرند، لازم ديريه في الحمص في الزيتون في الجلبان، يجي بنين شيرات. نوصيكم على الرند، ديروا الرند ومليح اصلا هو من ريحه الكمون شحال شابه. هكا ندير شوية كمون، ما نكثروش les épices، ماهمش مليح للمعدة. شنو نقول لكم؟ ما خيتي زيدي ندير شوية فلفل اسود، غير شوية للبنه ثانيك، ما يغني دايرة في درت شوية فلفل اسود وصاي. نتوما ديروا طوماطيس تاع الحبة، ديروا طوماطيس تاع الحبة، انا ما راحش نديرها لانه باغيتها صفرا المرقه تاعي. نتوما لا باغي ديروا طوماطيس الحبة ديروا طوماطيس الحبة، انا كاين خواتاتي يديروها، même انا كنت نديرها واحد الوقت، دوكا راني évité ها، لهذا نتوما كيما تبغوا. انا راح نمرق الان المرقه تاعي، راح نمرقها من بعد شوية. وشنو ثاني، وكي نحسها عقدت قريب تعقد نحيها وندير الحمص. شيرات ما كثرتش الماء، درت غير شوية ماء هكا، مرقت غير باش الدجاج يشيح لي. راح نبلع الكوكوطه انا باش قلت لكم الدجاج يطيب، ومن بعد نرمي فيه الحمص ونكمل معكم الكباب كيفاش راح يكون. حبيباتي نروح نوريكم انا وين نقلي البطاطا ليكم، وين نقليها هكا باش ما تقعدليش الريحة تاع القلي في الكوزينة. شوفوا soit ساردين نديرو هنايا، زعما تبغي ديري مسمن ديريه فوق هذه وطيب ولاباس بها وما شاء الله. ها عند الثقة juste تحل تخرج الريحة برا، malgré عندي la hotte بصح تقعد ريحه القلي تقعد، surtout الحوت وهذوك الصوالح. ديري كيما هكا، طيبي عشاتك بكري باش هذه زعما تقولي ما تخفليش ولا، بصح تخفلك، راه هي والكوانين كيف كيف، مو هذوك les plaques اللي راهم عندنا. اختنمي البالكون حطي فيها، حتى لا راكم في الباطيمات اشرو قرع كيما هكا ماهمش غاليين، شروهم تحطوهم في بالكون تاعكم. هاني تبغي تقلي بطاطا ولا قليها لهنا هكا باش الريحة ما تقعد لك في الكوزينة، ما parce que حنا انا واحدة منهم عندي ليزار في الكوزينة مثلا تلصق لي الريحة فيه، اللهم نقلي هنايا تخرج ديك الريحة داخل غير la cocotte، نشعلها la hotte وراهي تخرج في الريحة تاع الماكلة. ريحه الماكلة وماشي كيما ريحه القلي، ريحه القلي هي اللي واعرة، وانا جني وجنها ونحسها تقعد في الدار، ما على باليش علاه، surtout ساردين surtout بطاطا مانيش عارفه علاه نهابها. كيما الفلفله ثاني تبغي هنايا تقلي على روحك فلفلتك وتوجدي. هذه بغيت نشاركها معاكم هكا، اللي ما عندهاش فكرة عليها ديرها قرعه صغيرة وانت عشيتي دايرة l'affaire، ما تقلي لا في الداخل لا والو، ها حتى المسمن كلش. شريت هيا لا بعد اللي حسيته باللي الدجاج حس شوية، ها حس، نجربو قبل هذه بالخضر، ها حس مليح. نديرو هذيك الحميصه تاعنا، نخليه يعقد شوية الشيرات لانه الماء مازال لي، انا الحمص تاعي طايب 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 زبدة، تسمى نخاف لا يرجع لي. ها شوفوا الحمص تاعهم طايب بزاف، شوفي نخاف لا يرجع لي ثاني عجينه وانا مانيش باغية. حبوباتي كما راكم تشوفوها الدجاج تاعي طاب انا هنا، والحمص كما قلت لكم راهو طايب. سما هاد la sauce باش الحمص ما يطيبليش بلا la sauce، يعني باش تدخل فيه ديك البنه. ها هو الحمص تاعي هنا راه طايب، شوفي زبدة، تسما كون درته في الاول كون راه رجع لي جرجيبه. دوك نديره وما نبلعش عليه la cocotte، ندير غير حمص ونخليه هكا باش يدي داك البنه، في نفس الوقت ما يخسرليش. بطاطا تاعي راهي مقلية، ها هي وينه، راني موجدتها ومقاليتها، ها هي وينه بطاطتي، دايرتها هنا باش ما داك الزيت ما تطلقهليش من بعد في la sauce. هذه لازم مؤكدة sinon تجيكم مزيته. معدنوس ثاني هنايا ها ولا راني قطعته، شايله شيلات المعدنوس تاع الكباب ما يبغيش المعدنوس بالعروق، سما قلعو ماشي كيما السلاطه ولا، نحو كاع العروق وقطعوه غاية كيما كتشوفي. قطعية بتيدي، انا مازال لي نقطع فيه، دوك نزيد نصغره bien هكا باش يجي شباح شباح فوق الكباب. هذه هي خيتي، انا نخليها هكا la cocotte ماشي ما نبلعهاش كاع، نبلعها غير هكا، خليها تعقد، وباش يطيب هذاك الحمص مع ديك la sauce يدي بنه برك هو راه طايب. والدجاج تاني نخلوه يزيد يطيب، ونعاودو نقلوه الدجاج ونديرو فوقه البطاطا فوق ذاك الحمص، ونوريكم كيفاش la suite. حبيباتي الان نحينا هذاك الدجاج، ولازم تاكدوا ثاني على هذه la sauce تقعد هكا، يعني تقعد طالعه فوق الحمص، ماشي كاع تنشفوها باش ديروا هذيك البطاطا. حتى البطاطا لازم تشرب من هذيك la sauce، ما ديروش على بطاطا تركيا، الله غالب. ما تعيي تحوسي على بطاطا اللي زعما مليحة للقلي، لكن للاسف ما تلقايهاش. ماشي مرات نطيح فيها ونقول يا عمري صاي هذه، ونولي نشري غير منها والاخر، ومن بعدها تلقايها والو، تقولي نرجع له غير هو هذاك السيد، ترجعي تلقاي بطاطا واحدة اخرى ماهيش تعقل. هو يقولك تعقلي بصح تتقرض ولا des fois كاع ما تطيبش، تنحرق لك وما تطيبش. كل مرة وكيفاه. même في الجزائر عندنا النوع هذاك اللي تحرق وما تطيبش، لكن c'est rare وين تلقايها. المهم انا راني ندير في بطاطتي كما راكم تشوفوا عزيزاتي المشاهدات. نديرو بطاطتنا راهي شوفوا تقولوا ما يخرجش منها الزيت. شوفوا شوفي تعصريه تقلبيه، تعصريها تقلبيه بطاطا واحدة اخرى باش تعرفوا ياكم. دوكا واش نديرو؟ هذيك البطاطا نزيدو نرجعو كيكوطتنا تعقد مع هذا البطاطا والدجاج هذاك نحيناه. واش نديرو له؟ نقلوه، نديرو له شوية ملح ونقلوه. راكم عارفين اللحم والدجاج يبغوا الملح كيما هكا لازم تجيكم. المعدنوس هو الاخير، كي نحسوها عقدت نديرو لها المعدنوس. هنايا اخواتي انا راني بين وبين، يا نزيد البيض يا ما نزيدش. دوكا نتوما تعرفوا، ممكن راح نزيد ممكن راح ما نزيدش. ما راحش نزيد البيض parce que توحشت هكا بلا بيض، توحشتو هكا ناكله بلا بيض، مانيش باغيته plat، باغيته يكون saucé شوية تحته. بصح اذا بغيتوها الشيرات بالبيض في هذه الدقيقة مباشرة ديروا المعدنوس كيما كتشوفوا في الماء كيما هكا، هاد la sauce ديري المعدنوس تاعك وراكي مضربه بيضات زوج ولا تفرغي فوقهم وتخليه يعقد مع la sauce تاعو، هكا يكون الكباب تاع البيض. بصح بلا بيض هكا كيما راني درتو انا. دوك نخليه يعقد شوية، انا باغيته saucé شوية، وندير عليه المعدنوس هذاك اللي قطعته وناكلوه بالصحة والهنا، ونزيد نقلي له الدجاج ومن بعد نوريكم كيفاش راح يكون الحط تاعو. هذه هي خياتي تاع البيض، راني قلت لكم كيفاش ديروه، من بعد ما تقولوليش راه كيما قلتيناش كيفاش ديريه بالبيض. هكا la sauce تاعو ديري عليها البيض باش ما البيض هذاك يطيب لك. هاني درته ورجعت نحط في المعدنوس. بسم الله. المعدنوس هذا مش راح كاع نديره، ها ما ديروش كاع يمرر لكم هذيك quantité راكم شفتوها قبيلة هكا بزاف، نص السلاطه ونص هذا. غير شوية شي شوية يعني تذوقي به غاية، هو اصلا يبغي المعدنوس الحمص. ها شي راح تشوفوا كيما خليه بلا صوص تاعو شوية. ديك الريحة تاع المعدنوس كيفاش عطات بالخف. هذه هي خياتي، انا دوكا نكمل صوالحي ونرجع. واخيرا الحرية من المطبخ، كملنا كيما راكم تشوفوا حبوباتي. ها كريكوتي واجدة وها سلطتي مغسوله، نقيش كان يزوخ عليكم، خلوني نزوخ عليكم واش فيها. المهم شوفوا حلاوة المنظر كي الشابة، سلطة الورق مع الخيار والفلفله والطماطيس والبصله. راح من بعد نقطعهم مع النوسهم راه واجد منا، حاله راهي نقية. المرة اللي فاتت بغيت نقولها لكم ونسيت. تخيلوا ان مشى قالت لي عندهم بزاف صوالح يشبهوا صوالحنا حنا. قالت لي كي قعدت تنقي في تغسل لي في الماعين وكاع، ايا دوكا انا من قبل ما كانش تعرف عقليتي bien bien bien، ما كانش تقول وخلاص دوكا ça y est، دوكا راهي comme si بنتها. ما عندهاش. تلقى حاجة ماشي مليحة تقولي نور هذه ماشي مليحة، تلقى حاجة مليحة تقولي برافو عليك، وهي رايحة صاي ولات كانها ماما، ما كاش فرق بيناتهم والله العظيم. المهم قعدت تغسل، ومن بعد على هذه قالت لي نور على بالك احنا عندنا هنا في تركيا المراة تبان من الكتانه تاع ال potager تاعها. قلت لها حتى حنا، قلت لها ايه واش تصوتنا عليها حنا هذيك، دوكا كيفاش تصوتنا حنا عليها؟ كنا صغار نغسلوا ماعين، نبغوا نغسلوا ماعين، ومن بعدكم شايفين تاع المسلسلات نروحوا باش نكملوا بالخف، غير تغسلي وتسقمي وتمسحي، مهم بينتي الكوزينة نقية وصاي وما شاف احمد. كنت انا حنا ماما كانت تجيها directement تقولنا هذه مراية كوزينتك، هذه هي. alors انا من نفس الشيء قالتها لي، قلت لها حنا نفس الشيء، وبالك قلت لها partout عندهم هذا الشيء. احنا كتانت ال potager، قلت لها حتى وريت لها حتى هذه، قلت لها هذه la couleur تاعها هربت راحت بالجافيل لانه هذه تعجبني بزاف في مسيح هذوما، تمسحهم مليح وما تخليش هذاك الاخر الابيض وكامل. سما قلت لها انا شفتي، قلت لها بنتك هذيك راحت لها حتى la couleur من الجافيل. هي قلت لها سبحان الله، قلت لها عندنا بزاف صواح يشبوكم. قلت لها وعلى البالكون، خاطر حنا عندنا يقول لك مراية الدار هي الحوش، معالي ديالنا كاع يبداو بالحوش. هي كي تدخلي تقول لك من حوشك تباني دارك نقية ولا لا. قالت لي لا، قالت لي حنايا les balconnettes، ال balcon دائما هما يبغوكم عارفين ويموتوا عليه. قالت لي تخيلوا هما شتي هي مراية الدخلة تاع الدار، كي تدخلي من المراية تاع الدخلة فيها غبرة ولا مطاشيه من ثم، قالت لك تباني لا نقية ولا ما كيش نقية، زعما في الدار لا نقية ولا ما كيش نقية. قلت لها شوفي سبحان الله، قلت لها تروحي partout هاد الامور تبقى des points هكا حساسين. قلت لها الحمد لله مرايتي نقية نضل نتبع فيها باش نبان فيها مليحة. هيا خياتي حنا دوكا نخرجوا، خلينا من الكوزينة وخلينا من الحديث عن نلقاو الديار كاع ما يكملوش، وقعدوا معايا نروحوا برا. راهو نهار شباب شباب بزاف، تقول راه شتو كما قالت لك حليمة الصباح، تقول راه رمضان عندنا، هذاك الجو اللي يجي في رمضان العشية. يلا نخرجوا، راني واجدة نلبس غير manteau يا parce que راهي تبان الحالة حامية بصح لا برا البرد انا كاع ما نلعبش la grippe راهي تقتل، كاع ما تلعبوش برواحكم خياتي. درت معاكم فيديو مفاجئ يعني بلا ما نفاق. شوفوا سبحان الله هذا والله هابط مول الكاركو شوفوا شي جاب لي. قلت لها هبط وانا ما نهبط من موراك parce que من يعني ما نبغيش نهبط انا مع الرجال في l'ascenseur. عليكم وصلني ال service تاعي اللي كنت انتظره فيه، وصلني الحمد لله. لا بغيتوني نشارك معاكم قولوا لي، لانه انا شريت 84 قطعه في هذا ال service، كلشي شريته حتى service تاع القهوة à part البراري تاع القهوة ما فيهش، الحاجة الاخرى كلشي فيها. لهذا لا بغيتوني نشاركوا قولوا لي بصح شي حل زعما شي يحط لي، انا ما غاديش نخرجه من الكراطين، نديره في البايو هذاك اللي في الصالون هكا باش يقعد لي مليح، زعما غير نهار اللي يجوني ضيوف نحطه انا هذا ال service شريته للضياف. المهم قلت لكم يعطيكم الصحة، جرتكم زينة سكر عسل راه وصلني الحمد لله. بصح راح نخليه هنا كما قلت لكم، انا نخاف يا اختي تطرطق لي حاجة في ظهري، نعشي مقيسه في الارض كشي يرفدني انا نخاف parce que ثقيل. هو حطه لي هنايا دا غير ال message هذاك وهبط، وانا نخليه يجي وكان زوجي يدخلو الداخل ونحطوه في بلاصة وين بلاصة. المهم merci beaucoup، جرتكم سكر وعسل، شكرا عزيزاتي. المهم راه هو راح، شوفوا سبحان الله انا واش درت، مفتاح تاعي ما لقيتوش في جيبي، مفتاح ما لقيتوش في جيبي، رحت نجيب في المفتاح، شفت الصدام وشتو خارجه معكم حتى قلت نجيب مفتاحي نسيتو، رجع نجيب في المفتاح حتى داير قال لي كارغو، كي شكون حل عليه من تحت ما باليش نظن حلو عليه. ايوا والحمد لله راه وصلت، يعني جرتكم زينة. قعدت ثما راوينا قعدت ثما حتى عشية ندخلوك. ميرسي جرتكم والله غير تهبل. لا بغيتوني نشاركها معكم كما قلت لكم قولوا لي. اوه جو يهبل، غادي نهبلكم انا بهذا الجو من السما تعرفوه اصلا. حل هذا جديد، حل عندنا تاع السيكان. ايوا هذيك اللي لقيت عند هذيك الشوميزياني رايحت لها. نتوما معايا هذا الفيديو راح يجي طويل طويل ممل تاع الصح، بصح معليش هكا. راكم عشتوا معايا نهاري، والله يعطيكم الصحة. والله ما عرفت الجو الوقت كيفاه فات، والله العظيم. ميرسي عليكم. هذه هي اللي لقيت عندها قبيلة، ان شاء الله راهي محلولة. غالبا لا راها مبلعه. صبروا نبلاسي الماسك تاعي parce que ما بغيتش نبلاسيه من الدار، قلت هي راهي فاتحة، راهي فاتحة. هاي وينه نوريها لكم في المانكا. هاي وينه شحال عجبتني قبيلة، شوفوا حتى لتحت تحت الركابي، تلبسيها مع سروال large ولا تلبسيها مع jean large تجي تهبل، même اللي فوقها تهبل ياكم. بلاسي الماسك نزيد نوريها لكم غاية. قلت لكم راح نشريها ولا لا؟ شريتها. شوفوا عجبتني ثاني هذه، بصح خفتها تجيني قصيرة malgré انا هذو كيفاش نلبسهم، شريت نلبسهم مع سراول هذوك اللي la jupe راكم شايفيني بزاف نلبسهم، بصح non خفتها تجيني malgré ما قستهاش، بصح على بالي وجاتني بزاف هكا كيش نقولوا لها عريضة، بصح عندها حوايج يهبلوا surtout للناس هذوك اللي ماشي متحجبات. دا قش يهبل، شوفوا هذا التيشيرت يهبل يهبل. لقيت عندها ثاني هذوما الشورت مع كيما يقولوا لهم هما des jogging ولا شنو نقول، يعني كي تقلبي تلقاي حوايج شابين بزاف، حوايجها شابين. des fois تلقاي هكا في des boutiques خير ما تلقاي عند هذوك les marques. والله هذيك اللي شريتها انا ال prix تاعها 250 وقالت لي يلي التالية نعطيها لك 200، قلت لها شتي هذاك ربي يبغيني 200 ليرة، كاتبه فوقها 250. شوفوا هادو ثاني شابين وخشان علامة. انا نموت على les couleurs راكم تعرفوني يهبلوا. شوف دايرتهم ب180، والله غير اسعارها يهبلوا شيرات، مانيش قاعدة نلقاو هاد الاسعار من ومن. يهبل وعجبني هذا. غادي نرجع له هذا. هذا شباب يهبل، surtout هاد la couleur. طبعا فوق كيما انا ما نلبسهمش فوق الجين، نلبسهم فوق ولا فوق كولون، لا ماشي كولون، سراول slim ما نلبسهمش فوقهم، نلبسهم فوق هذوك السراول العراض، زعما يجي comme si une jupe تحته. هذا يعني يبقى شباب شباب يا اخي. قولوا لي الشيرات اذا عجبكم، قولوا لي باش نجي نديه معاهم les couleurs تاعه. هذا ما نديش، نكره هاد la couleur غني، هذه la couleur مبغيهاش كاع، هذه نموت عليها بصح ما نديهاش، عندي بزاف déjà نديت منها. هذه ثاني كيف ما نديهاش، سما هذه قعدت la couleur هذه شابه. المهم انا نخلصها ونخرج ونرجعوا نروحوا ندوروا شوية برا، نروح نمشي، نروح ندير الجمايع. خالتي عندها قريب تظلم، راني خارجه قريب تغرب الشمس. جمعت انا وياها هذيك المراة شحال gentille، شريت عليها هذه وقعدت مجمعة معاها تسقسي فيا كيفاش تعلمتي التركية، كيفاش ديك كيفاش ديك، تسقسي عليا على الجزائر وريتها لها. هيا ومن بعد هذا دروك راني خرجت جيت نمشي منا في ال mouvement، جيت نمشي ما بغيتش ال calme، بغيت ال mouvement اليوم، عارفه نبغي نمشي في ال calme، راني نمشي في الحومه خلاوها les Algérois. وانتم راكم معايا. Günden yine gördüm seni, bir ağlamaq tuttu beni, onda bildim ki silmemişim ne bugünü ne dünü. حبيباتي، والان جينا لاخر الفيديو ونقول لكم شكرا على المشاهدة. وهكا كانت وصفتنا تاع اليوم تاع الكباب، كما راكم تشوفوا بنينه ولذيذه، وجربوها اللي ما يعرفوهاش ولا يعني اغلبكم راكم ديروها على بالي. كاين اللي يقولها جواز، كاين اللي يقولها كباب، كاين اللي يقولها حمص بالبطاطا، كل واحد وش يقولها. المهم وصلتنا العجيبة طبعا دائما تقعد هذه هي السلطة المميزة لا يعلى عليها، ومعها شوية خبز جاي بنتو كيما السميت. وهذه هي خياتي، ونقول لكم شكرا على المشاهدة وتهلاو في روحكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.